السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناتنا نهوم. يا رب تكونوا بخير داخل وخارج مصر، بحبكم كتير في الله. النهاردة هنعمل مع بعض ايه؟ هنخلل مع بعض الزيتون العزيزي او العجازي وعلى السريع، بدون نقع وبدون ما نشقه وبدون ما ندقه، وهتاكليه اسبوعين وهتاكليه وهيبقى معاكي تحفة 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 وخطير خطير خطير. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، ونشوف معانا ايه. معانا زيتون عزيزي، بتكون الحبة بتاعته مطولة كده بيضاوية، وبيكون لونه اخضر. ودلوقتي احنا بنفرزه، معايا 3 كيلو هنفرزهم ونطلع منهم الغامق منهم، وده يعني مش هنرميه ولا حاجة، هنخلله لوحده في برطمان لوحده. تمام كده، اهو نقيناه كله وفرزناه كله، وخلينا معانا الزيتون اللي هو تقريبا كله لون واحد، بس الحجم بتاعه مختلف، في صغير وفي كبير وفي برضو في فاتح شوية صغيرين يعني. تمام كده، هغسله بقى غسلة حلوة كده، وده برضو هغسله غسلة حلوة، وهنشوف هنعمل ايه. معانا طبعا 3 حزم كرفس، يعني بقوا صغيرين خالص يعني. ومعانا ليمون، كيلو ليمون، ومعانا حوالي يعني كيلو الا ربع جزر كده. تمام كده، ومعانا فلفل حامي. الاضافات دي مش شرط فيها المقادير خالص، يعني حسب رغبتك. هو اصلا الزيتون بيتخلل مفروض من غير الحاجات دي، بس احنا بنضيف له زي نكهات بتديله طعم، ويعني بيبقى حلو ولون وكده وبتبقى حلو. هنجيب حلة وفيها مية وهنسخنها وهنحط فيها الزيتون العزيزي، الكمية كلها. طبعا الحلة مش بنملاها مية على الاخر، عشان لما الزيتون بيتحط بياخد حيز طبعا فيها. بنخليها بس تغلي غلوة كده، اهي تقلب كده تغلي غلوة بس، وعلى طول بنحط وبنرجعه تاني للمصفى، ونشوف الخطوة اللي بعديها ايه. عايزين الخطوات دي تبقى سريعة كده مع بعضها ورا بعضها كده. وهنحط دلوقتي في المية برضو نفسها، هنحط اللي هو المتلون شوية، بس مش هياخد وقت طبعا، هنشيله على طول. دلوقتي هننزل المصفى تحت الحنفية على طول. تمام كده، وهنحاول نبرده يعني بشتى الطرق، يعني لازم نبرده خالص. تمام كده، نعومه في المية ونبرده ان شاء الله. خلاص كده هصفيه وهسيبه يبرد. دلوقتي خلاص هنشيل اللي هو الزيتون اللي فيه لون على طول نشيله، عشان المية بتبقى يعني سخنة بزيادة. وهنروح برضو على الحوض وننزل عليه الحنفية، وبرضو هنغطسه في المية كده كذا مرة لغاية ما يبرد خالص، خطوة خطوة مع بعض، وكل الخطوات مهمة. دلوقتي المصفى حاطين تحتها طبق او صينية، هنسيبه يتصفى خالص. دلوقتي عصرنا الليمون، عصرنا كيلو الليمون وده القشر بتاعه، والجزر بشرناه، والفلفل غسلناه، والكرفس قطعته. تمام، دلوقتي بقى هنعمل المحلول. معانا ملح خشن اللي هو الصخري، ومعانا كركم وسكر وحبهان على ورق لورا، وتوم اللي هي الفصوص الصغيرة خالص. هنحط الملح وهنضيف له بقى المية حبة حبة. تمام كده، لكل لتر مية
كل لتر مية 4 كوبايات و4 معالق ملح. بس هنعمل حساب الليمون، عصير الليمون، لان هو من السوائل. تمام. وهنضيف الحبة اللي فاضلين من الليمون، وهنضيف الكركم وحبهان على ورق لورا والثوم الصغير والسكر. السكر عشان يخليها جامدة كده وماسكة نفسها، ويعني تبقى حلوة معاكي كده وليها شخصية. وهنضيف شوية من زيت الزيتون. طبعا لو ما عندكيش زيت زيتون ممكن اي زيت تاني، ما فيهاش اي مشكلة. بس يعني زيت الزيتون بيدي الزيتون، لانه هو مش زيتون، بيدي له طعم جميل. دلوقتي هنبتدي بقى البرطمانات. عقمتها وعرضتها للنار كده على البوتاجاز، وناشفة خالص طبعا. وهنبتدي بقى نرص الرصة بتاعتنا. طبعا شفتوها في الفيديو بتاع الزيتون التفاحي. خلاص كده. وهنضيف جزء من المحلول، وعلى الوش كده هنضيف معلقة زيت زيتون. زيتون طبعا دلوقتي متوفر في الأسواق، ده أوان تخليله. تمام كده. وبعد كده قشر الليمون هنحطه فوق الوش، وهنقفل البرطمان بتاعنا كويس، برطمان محكم الغلق، والأفضل ان هو يكون إزاز. وبعد كده هنقلبه. القلبة بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها في كل المخللات اللي انا بعملها. وهنعمل البرطمان التاني. هعمل معاكم برطمانين وبعد كده هكمل الباقي وارجع لكم. وهنضيف له المحلول والكرفس وشوية الجزر والفلفل. وهنكمل بقى بالزيتون. تمام. وهنضيف زيت الزيتون على الوش كده، عشان ده مادة حافظة، ويخليه برضو بيلمع كده. تمام كده. وهنقفله وهنقلبه. ما شاء الله ما شاء الله، بركة وخير في بيتك. لازم تعمليها وتمتعي بيها ولادك وزوجك وحبايبك كلهم. قلبنا البرطمانات من حوالي 4 ساعات كده، وبعد كده بنرجع بقى نعدلهم تاني، وبرضو بين الحين والآخر نقلبهم ونعدلهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو جديد سهل وسريع ومفيد. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.